السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة بروفيدني للتعلم. دائما مع سلسلة يلا نخدمو برودكسيون اكريت. وصلنا للسوجي رقم 4. السوجي ديال اليوم عنده علاقة بواحد الموضوع اللي تيحطوه بزاف لي بروف اون كلاس، اللي هو لا بين كابيتال، الاعدام، لا كونداناسيون ا مور. الوغ غنحاولوا نخدموا هاد المره هاد السوجي هذا بشكل مختلف على لي زوطخ سوجي، بواحد الموديل اللي هو مختلف، باش اشاك فوا تشوفوا نتوما الموديل اللي سيناسبكم واللي تقدروا تحفظوه وتبقاو تخدموا عليه. هنا تنهضر على التلاميذ اللي عندهم صعوبه في الفرنسيه، وماشي التلاميذ اللي عندهم مع الماده وتيشوفوا الفيديو يقدروا ياخذوا هذوك لي زيكسبرسيون اللي عجبوهم، ولكن يحاولوا يغنيو هذيك لو سوجي بستيل ديالهم. الوغ اون كومونس. هذا هو السوجي. La peine de mort a été supprimée en France en 1981. La peine de mort, هنا تنهضروا على la condamnation à mort ou bien la peine de mort اللي هو الإعدام. A été supprimée راه تعرفوها، تتخدموا بها في التليفون بزاف. Supprimée en France، حيدوه من فرنسا في 1981. D'autres pays في دول أخرين cependant la conserve لا، هذيك لا كتعود على لا بين كابيتال اللي هي الإعدام. دونك لا كونسيرف يعني بقاو تيعتمدوه ما حيدوهش. Considérez-vous que ces derniers ont raison؟ هاد لي ديرني هما لي بيي اللي خلاو الإعدام. قالك واش هاد لي بيي هادو اسكيزون ريزون، واش هما عندهم الحق، او بيان واش نتا كتعتبر انهم عندهم الحق، ولا هادوك لي زابوليسيونيست. هنا ابوليسيونيست راه جايه من ابوليغ اللي هي سوبريمي. هادوك الناس اللي كانوا ضد الاعدام هما لي زابوليسيونيست. ان في لو بون شوا، واش هما داروا الاختيار الاصح. Justifiez votre choix en vous appuyant sur des arguments et des exemples. هنا تعطي لو شوا ديالك وكتعطي des exemples et des arguments. ودائما كما تنقول لكم فاش تيكون عندكم السوجي فيه لا تيز و لونتي تيز، يعني كيقول لك واحد الناس مع واحد الناس ضد وكتبان في لو سوجي، يعني راه خصك تخدم بلو بلان دياليكتيك. من الاحسن تخدم بلو بلان دياليكتيك. ولا كانت عندك صعوبه بزاف في الفرنسيه وما قدرتيش تخدم لا تيز و لونتي تيز، يعني تخدم لي زارغومون ديال بور و لي زارغومون ديال كونتر، خدم غير لو بلان سامبل. من الاحسن انك تخدم بلان سامبل وتعطي واحد لو تكست اللي هو كامل، ولا تمشي تخدم بلان دياليكتيك وتعطينا غير فقره وفقره تخليها خاويه. سي بون. الوغ نشوفوا كيفاش خدمنا هاد السوجي هذا. البارتي اللي اون فيغ في الخضر هذيك هي البارتي اللي ما تتبدلش، اما البارتي اللي هي اون نوار هذيك اللي تتغير على حساب الموضوع اللي عاطينه لك في لو سوجي. دونك او كور دو سي ديرنيير اني لو تيم دو الموضوع ديال لابوليسيون دو لا بين كابيتال، حيت حنا كنهضروا على الموضوع ديال اننا نحيدوا لا بين كابيتال ياك. الوغ هاد لو تيم هذا a pris une ampleur inédite. En effet, il s'agit d'un sujet qui suscite une grande polémique. واحد الموضوع اللي اثار جدليه في العالم كامل dans le monde entier. À ce propos, les opinions ou bien les positions divergent اللي هي بحال الشكل ديال لي زوبينيون ديفير. هنا في بلاصه ما نبقاو نكتبوا لي زوبينيون ديفير، الاراء تختلف، نقدر نقول المواقف تختلف، لي بوزيسيون ديفيرج. سي سيغتان الا كانوا البعض، هنا سيغتان راه ما عندناش دي بيرسون، داكشي علاش حنا غنخليو داكشي اللي عندنا في لو سوجي. دونك لا رجعتي لو سوجي غتلقى انهم هاهي des pays conserve le verbe conserver يحتفظوا به، وكاين supprimer اللي تقدر تحط في بلاصتها abolir ياك. alors كتبنا هنا si certains pays ont aboli la peine capitale، الا كانوا بعض الدول حيدوا la peine capitale، d'autres au contraire la conserve. شتي la conserve هي هذه. دونك هذه هي لا problématique هي الاشكاليه اللي كتكون عندي في لو سوجي. كتلقى انهم ناس مع وناس ضد، يعني des pays حيدوا la peine capitale ou d'autres pays احتفظوا به. Alors, laquelle des deux positions doit-on défendre؟ وحده في هاد لي بوزيسيون، هاد المواقف ولا هاد الاراء خاصنا حنا ندافعوا عليها. دونك
هكا غتكون انت درتي واحد المدخل اللي هو ماشي تري كونسومي مستهلك بزاف، حيت هاد ابري اون امبلور انيديت ماشي بحال هذيك نول لو بوني اللي كاع التلاميذ ولاو تيديروها. دونك هنا اشاك فوا نقدر نقلب على دي زيكسبرسيون اللي هما جداد باش يكون هذاك لو سوجي ديالي مختلف على دي سوجي وحدين اخرين ديال تلاميذ اخرين. تحدثنا على المدخل، تحدثنا على لا بروبليماتيك اللي هي هادي دي بيي اون ابولي لا بين كابيتال دوطخ بيي لا كونسيرف. وفي الاخر السؤال، وهادو هما لي 3 زيليمون ديال لانتروداكسيون ديال المقدمه. دونك نكونوا كملنا لا فيديو ديالنا. شكرا على المتابعه. احتفظوا دائما بدي زيكسبرسيون، بداو تكتبوهم وبداو تحفظوهم وبداو تحتفظوا بهم وتطبقوهم على بزاف ديال لي سوجي. ما تكتفيوش بلي سوجي اللي سنعرض لكم، ولكن خدموا دي سوجي وحدين اخرين في المنزل ديالكم. الوغ شكرا للمتابعه والى اللقاء.